شنو هاي الفائدة مال هاي الحفلة؟ بيها فائدة لهذا الجيل؟ نتعلم من عنده شيء؟ تتفاخرن بهذا الشيء، الفانشستات والموديلات. والنوبه الشغلة الثانية اللي طلقت الشاعره وهي رجلها، هذا يذب لها الشعر وهاي تذب لها الشعر واحنا والله شر بليتي ما يضحك. هذول واقفة على المسرح وهو يباوع عليها، هو يقرا لها الشعر وهي تقرا الشعر. زين شنو هذه انت طلقتوا بعد هالملاعيب الفريرات مال العيد؟ شنو هاي؟ العدة ويني؟ انت مو عندك عده؟ مو صار لي ما صار لك 4 اشهر من طلقتي، وين العدة مالتك؟ وين هي؟ والله واقفة على المسرح وتتفاخر تذب لها الشعر. اني لو ادري وما عفتك وما ادري شنو، وهو واقف والكيابه ادري شنو، انت ما تقول لي شنو؟ رجعها عمي، رجعها عمي. عمي انا اسوي لك وفد من الصدرية. بس من الصدرية عم بغداد. عمي لا، من الصدرية وفد من هنا ونطل محضر خير بيناتكم ونصالحكم، ما بيها شيء. إيه كل شيء عندنا، شو تريد موجود. انت لا تظل يومية هزي تمر يا نخله، ولا تظل يومية عرسك بالعوينه، لو تطلقها وتعوفها. غير طلقها. ايه ولو تترجعها هاي قدام العالم. عمي احنا نطب محضر خير، احنا نطب محضر خير نصالحكم. ايه هسه احنا حايرين بالعيد، ها دخلاني والله. عمي لا تحكي، والله دخلتاني بالقضية. انا ادري، ايه نرجع المي المجاري يا عمي، هسه خبلتنا.